دبي دي فلوكة ومصر سفينة كبيرة. الفلوكة تقدر تلفها بإيدك بسرعة كده وسهولة، لكن السفينة الكبيرة محتاجة تدابير ونظم وحسابات علشان تقدر تلفها. ده كان رد وزير المالية الأسبق أحمد جلال في بودكاست إيه الحل مع الدكتورة رواب المهدي. قال لك الإمارات عندها من الموارد اللي يسمح لها بإنها تعمل مجموعة من المشروعات العقارية. يعني اللي ينفع الإمارات ينفع بسبب وضعهم وإمكانياتهم، لكن مصر مختلفة، لكن عندنا موارد وقدرات مختلفة، وبالتالي أنا محتاج أتصرف زي المكسيك مش زي الخليج. اللقاء الصراحة كان اي اوبنر، زي مثلا أولويات الإنفاق اللي هو معترض عليه وشايف إن إنفاقنا لأموالنا مش أحسن حاجة دلوقتي. اتكلم عن دعم الصناعة وشايف إن هو بيتم تنفيذه بشكل مش أحسن حاجة، ولازم يكون مرتبط بالتصدير أو بفترة زمنية محدودة. ده كمان شايف إن فكرة وزير الصناعة إن مفيش مصنع يقفل في مصر فكرة غير جيدة، لأن بالشكل ده هيبقى فيه نتائج سلبية، لأن محدش يقدر ينافس في كل حاجة طول الوقت وفي كل المجالات. حاجة كمان ناقشها اللي هي مبدأ وحدة الموازنة، وإن الصناديق في مصر لازم مكاسبها تصب في الموازنة العامة، مش كل صندوق معاه فلوسه وبعدين في الآخر نيجي على مشروع من المشاريع نقول إن هو ما خدش فلوس من الموازنة العامة. لو أقدر إني أختزل الساعة ونص بتاعة اللقاء ده في عنوان واحد، هيكون الاستراتيجية قبل تنفيذ المشاريع.